بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع راكم بخير عليكم. اليوم جيتكم بوصفه تاع عصبان تاع ال plat. شوفوا كيفاش يجي ما شاء الله، كما راكم تشوفوا راه فيه la sauce مشمخ، غير هو راه يبان كيما الكراتان ناشف، والاضاءة راها كان هذا في الليل، وشغل الاضاءة كانت شوية عيانه، يبان صفر، هو فيه la sauce اغلبيته احمر. شوفوا كيفاش هنا الاضاءة راها تلعب عليه، هنا راه يبان رايح للحموريه، وفي الفيديو كان يبان صفر. المهم الوصفة بنينه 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 ما شاء الله، غير جربوها ما راكمش رايحين تندموا عليها. ولا عجبتكم هذه الوصفة ما تنسونيش بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل جديد. ما تنسونيش بال j'aime خواتاتي، الله يحفظكم الله يستركم. واللي فاتت على الفيديو تاعي دير لي abonner، ما راكي خاسرة والو، ديري لي abonner وتبعي معايا الوصفات. نبداو على بركة الله. بسم الله. اول حاجة غادي نحتاجوها، كانت عندي دواره هنايا، كانت عندي دواره غسلتها مليح كما تعرفوا وغليتها، déjà راني مغليتها وراني قالعه الشحم من المصارين وكاع، parce que انا ما كنتش ناوية ندير العصبان. كي تكونوا باغي ديروا عصبان خلوا الشحم في المصارين. غليتها كما شفتوا وطحنتها باش تجيكم سهلة في الطحن تاعها. كانت عندي هنا تاني كمية تاع اللحم مفروم، اللحم تاع الغنم مفروم. نتوما ديروا هاد الوصفة مع العيد الكبير راه جاي ان شاء الله، جربوا لي هاد الوصفة وما راكمش رايحين تندموا عليها. واللحم المفروم تقدروا تدوا غير هذوك الزوائد، ماشي مشروط زعما ديروا الهبره ولا جهة تاع الشواكل، جهة منا جهة منا، وطحنوهم ودخلوهم في العصبان. شوفوا هنا يعني نوريكم بلي الدواره كي طحنتها، طحنت معاها المعدنوس تاني والثوم. عندي هنا كمية قلت لكم تاع الدواره وكمية تاع اللحم المفروم. نتوما لو كنتو عائلة صغيرة ما ديروش كاع هاد الكمية. التوابل نحتاجو هنايا فلفل اسود، كركم، زنجبيل، ثوم، فلفله حمراء والملح. وعندي توابل العصبان تشروهم من عند مول التوابل. هاد الخطرة كي تروحوا شرو توابل العصبان جايين بنان بزاف، وديروا شوية راس الحانوت. سمحوا لي، هنا عندي المعدنوس وشوية تاع قزبر مغلب عليه المعدنوس بزاف. عندي حبه تاع بصل هنا، تبغوا تقلوها تبغوا تضيفوها كيما راها، parce que انا خليتها يطيب في الفرن صافي غادي طيب. ولا كنتم طيبين الروزه مليح وكاع قلوا البصله تاعكم وضيفوها. هنا ندير كمية تاع الزيت. تيا قلت لك الا كن عندك الدواره مخليه فيها الشحم ما تكتريش الزيت، بصح الا كنتي كيما انا كنت قالعه المصارين، قلعت لهم كاع الشحم باش نديرهم دواره تاع كيكوطه، ما نبغيش ندير فيها الشحم بزاف. هنا كانوا عندي زوج حبات طماطم كبيرة مرابين ومغرف تاع مصبره. ما تكتروش الطماطم بزاف، à part اللي يبغي الصلصه كيما حنا دارنا اغلبيتهم يقول لك la sauce tomate كي تكون بزاف دير لي الجاير. هنايا العصبان تاعكم على حساب نتوما شي تاكلوا. تبغي ديري حمر بزاف كثري la sauce tomate، وتبغيها هكا مشمخ ب la sauce tomate كثري، غلبي la sauce tomate عليه كيما تاع برا يغلبوا la sauce tomate بزاف، تلقي غير شوية تاع دواره. وهنايا عندي الروز هنا déjà راني مغليته نص غليه، parce que الدواره تاني راني تقريبا مغليتها قلت لكم. هنايا راه طايب نص غليه صافي، النص تاعه يكمله في الفرن. على بها راه تبان لكم هنا كمية كبيرة تاع الروز، parce que déjà راه مغلي صافي، راه déjà طالع في الماء. كون درتها لكم خضر يا ربي ندير نص كاس. ونضيفو هنايا الماء، كمية تاع الماء، نشمخوه بكمية تاع الماء. هذه هي اللي غادي دير لنا la sauce في الفرن ويتشرب منها هذاك الروز. كاين بزاف وصفات اللي يديروا الروز مغلي تماما ويطيبوا الكفتة ولا يطيبوهم في الكوكوطه من بعد يخلطوه ويدخلوه للفرن. هنايا كي ديري الروز تاعك طايب لك نص طيبة، يزيد يشرب من ريحه الدواره ويشرب من ريحه اللحم، صافي يجيك بنين اكثر. ما من طيبي كلشي في الكيكوطه من بعد غير دخلي الفرن هكا يتجمر، parce que ça y est يكون الروز تاعك شارب غير الماء، شارب غير الماء اللي غلا فيه. خليه نص غليه باش يشرب لك من ال bouillon تاع الدواره واللحم. هنا شفت اللون تاعه ما عجبنيش بزاف، زدت ضفت له شوية تاع فلفله حمراء وشوية تاع زعفران. ومادام كي تخلطي ضيفي له الماء. باش تعطي للروز الكمية تاعه اللازمة تاع الماء باش يتشربها في الفرن. هذه هي القوام يكون كيما هكا، ماشي ناشف ناشف كي الكراطه، وماشي تاني جاري بزاف غير ال bouillon، parce que برا شفتوا الدواره العصبة تاع برا تاع مدينة جديدة اغلبية غير ال bouillon، تحسي الخبز مشمخ ودير لك هكا فيه شوية تاع الروز. زعما كاع هكا كنا بو اختي نموتوا عليه، ما كاش اللي يروح مدينة جديدة وما ياكلش العصبة تاع مدينة جديدة. المهم هنايا وزعي في ال plat، تبغي ديريه على زوج بلاوات الا كانت عندك كمية كبيرة كيما انا درتها كاع في plat واحد. ودخليه للفرن وخليه يتجمر حتى تشوفيه نشوفوا هذاك الروز كمل كاع الطياب تاعه. وتقدميه. هنا قلت لكم التصوير كان في الليل، وزعما التصوير في الليل كي ما تكونش عندك الاضاءة بزاف زعما ما يجيش بصراحة. مهم الوصفة راها بنينه، باينة بلي غادي تجي بنينه، فيها كاع ديك الكمية تاع اللحم المفروم وكمية تاع الدواره déjà غير كي تستخيليها في راسك تعرفيها بلي راها بنينه. المهم هذه كانت الوصفة تاعي، ان شاء الله تنال الاعجاب تاعكم. اللي عجبتكم ما تنساونيش بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل رمز الجرس ليصلكم كل جديد. الى وصفه مقبله ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع السلامة.